تحدي اكل اثنين ريزو واثنين finger وحدي، واذا خسرت راح احط على وجهي من هذا الزاهي. خوش حكي، نزع صفحه. بسم الله الرحمن الرحيم، يا الله، بلش بالريزو. بسم الله. حار. finger. سوي لك الحار ما يبرد. طبعا شوفكم شبس ماجد ياسين، شبس ماجد ياسين هو من افضل الشباسه حاليا بالسوق. ركزت شبس ماجد ياسين ما يبرد. اكل شبس ماجد ياسين طيب وما يشبع عنده. شوف لي هذا شبس ماجد ياسين طيب. تجمع بس كلمة ماجد تربح سيارة بدون ياسين. لقد ربحت ايفون، طلع لك ايفون، هذا الايفون يريح راسك البرتغالي 17. لقد ربحت ستوته، لقد ربحت موبايل. اي واحد راح يشتري اسمه ياسين يربح من عنده هدايا بخير من الله، بفلوس. اي واحد صنع اسمه ياسين يجيب 200,000 الى موبايل، ويجيب 300,000 الى بلاي، ويجيب مليون مشاهده ايفون 17 برو ماكس البرتغالي. خوش عجيب. اسمه ياسين طيب والشبع عنده، انصحكم تجربونه، خاصة الشامية بتجيب ما يشرب عنده خلاص. شو بس نكمل العشاء. جواب لك الحار وما اقدر اخلص من حديد. سوي شو، خليني احط من هذا الزاهي حطون على وجهي. خوش حكي؟ تبون شو نسوي لكم تحدي جاي اقطع.